الله يعينك يا البرشلوني، الله يعينك يا البرشلوني. هذا الموسم اللي صار بيك انت، تخيل ثالث صفقة تبدي بمفاوضات وانتقالات واخبار وكذا وبالك عني، بالاخير تلقاه لابس dress ريال مدريد و here we go. اتوقع بيريز مو على التعاقدات والصفقات، بيريز شخصنها وياكم. بيريز دمر شكو صفقة تريدها برشلونه، شكو صفقة سمع بيها نادي برشلونة يريد يتعاقد وياها، ثاني يوم راح جابه وجي. الله اكبر يا البرشلوني، تخيل باسبوع واحد خمس صفقات القرش بيريز علن عليها، ومن ضمنها ثلاثة انتم كنتوا رايدين، برناردو سيلفا ودومفريز وكوكوريلا. رسميا here we go، كوكوريلا لاعب لنادي ريال مدريد رسميا، مجرد اتصال صغير بدون تفاوضات وبدون اسئلة وبدون مقدمات. قبل فتحت تليفونك، فتحت تليفوني، لقينا كوكوريلا الى ريال مدريد. تخيل عزيزي هاي الصفقات قدامك بخلال اسبوعين. الله اكبر، ايش راح يصير بيكم؟